عسلامة ومرحبا بالناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد من لي زاتولي بيج داتا. اليوم باش نتعلموا كيفاش نعملوا ان بيتيت بروجرام بايثون اللي باش يقرانا من فيشي سي اس في لي دوني، وباش نعملوا اليوم دي تريتمون ودي زاناليز ونجموا نشوفوا الريزلتا نتاعهم تكستويل ولا جرافيك. باهي، البروبليم هنا هي الفيشي سي اس في. الفيشي سي اس في اذا كان الكونتوني نتاعو فريمون ياسر كبير، ليكزيكسيون تاع الابليكاسيون تاعنا باش تاخذ برشا وقت، معناها مش اي بي سي ضعيفه تنجم تخدمه. دونك رجعنا للحل تاع جوجل اللي هو جوجل كولاب، اللي باش يعطينا ان بيتيت فيرتوال ماشين وفيه كاركترستيك قويين شويه. باغ اكزومبل في الحاله هي عطينا بي سي فيرتوال ماشين كاركترستيك 12 جيجا رام، معناها كاركترستيك باهيين وتسموا كاركترستيك قويين. اول حاجه نجيبوها هو الفيشيه سي اس في متاعنا. الفيشيه سي اس في متاعنا كما تشوفوا توا هنا فيه 50 ستارت اب لي زانفورماسيون ليه الار دي سباند، ادمنستريشن، الماركتينغ سباند، ستيت والبروفيت، وفي 50 انتربريز. باهي، اول حاجه نسحقها في البروجرام بايثون بتاعي هما اللايبرري عنا باندا هي اللايبرري اللي باش تعملنا المانيبولاسيون والتريتمون والاناليز على لي دوني اللي موجودين في وسط الفيشي سي اس في. وثاني حاجه نسحقوها هي ماتبلوت لايبرري اللي هي باش تعطينا البريزونطاسيون جرافيك، وهي بطبيعتها زادة تستعمل في اللايبرري نمبي، وهي لايبرري سبيشال للاريز في البايثون. به اول حاجه نعملها نمبورتي اللايبرري متاعي، نعمل بلس كود، نعمل امبورت لللايبرري متاعي. باش نزيد اللايبرري وارنينج. لايبرري وارنينج هي اللي باش تنحينا لي ميساج الزايدين اللي خارجين الريزلتا متاعنا اللي ما نسحقهمش، نعملو اكزيكيوت بور لو مومون باش نخلي الكود هكا، ونعمل في شك كود باش نزيدو نعمل بلس كود باش نجم نشوفو الكود اللي قبله. اول حاجه نعمل فاريابل داتا سيت باش نامبورتي في وسطو الفيشي سي اس في. كيفاش باش نقرا الفيشي سي اس في؟ باش نقراه باللايبرري باندا اللي سميتها از بي دي بوان ريد سي اس في، وباش نشوفو احنا التايب نتاع الفاريابل هذايا، واللي هو في الحاله هذيا بانداز بوان كور بوان فريم بوان داتا فريم. اللي في الحاله دي عرفنا اللي الداتا سيت هو فاريابل، هو اوبجي من اللايبرري باندا. بار اكزومبل انا نحب ناخو لي 5 بروميير ليني، نحب نشوف الريزلت نتاعهم. نجم نعمل فونكسيون بوان هيد هذيا باش تعطينا ال 5 بروميير ليني وتعطينا لي زانفورماسيون نتاعهم اللي كنا نشوفوهم من بكري ديجا باش نلقاهم هما نفسهم. نعمل بلس كود، فما نزيد الفونكسيون بوان شيب تعطينا التاي نتاع التابلو نتاعنا اللي هو في الحالة هذه 50 ستارت اب، وفيه 5 كولون اريد سباند، ادمنستريشن، ماركتينغ سباند، ستيت والبروفيت. باهي انا بار اكزامبل نحب نشوف لي كولون هذوما و لي زانفورماسيون عليهم، انا لي ستاتستيك اللي يصيروا عليهم كيما المين الماكس اكسيتيرا الكاونت بار اكزامبل باش نعرفوا اسكو فما فالور ناقصه ولا لا. تعمل data.description باش تعطينا لي 5 كولون نتاعنا وعليهم دي فونكسيون سبيسيال كيما الكاونت كيما المين كيما الماكس. واذا نحبوا بالفونكسيون بار اكزامبل نحب الماركتينغ سباند ونحب الماكس نتاعها، تو سامبلومون نافيشيو بالفونكسيون برينت الداتا سيت تاع الماركتينغ سباند ونعطوها الفونكسيون ماكس باش تعطينا الماكسيموم نتاع ماركتينغ سباند.
الريزلتا نفسها. دونك تنجم تستعملها في برشا حالات اخرين، تنجم اي كولون ومع اي فونكسيون. اوكي باغ اكزامبل توا انا نحب نعمل بريزونطاسيون جرافيك للكولون الكل، وباش نعرف لي فالور ماكسيموم والمينيموم واللي فالور موين نتاعهم، ونحب نعملهم بالبريزونطاسيون جرافيك باش نجم نوظفها في بلاصه اخرى. هنا نستعمل library سيبورن هي library تخدم مع library matplotlib library اللي باش تعطينا البريزونطاسيون الجرافيك هذيا. البريزونطاسيون الجرافيك هذيا كيما تشوفوا تعطينا الماكسيموم والمينيموم نتاع باغ اكزومبل هنا R&D spend ولا الادمنستريشن ولا ماركتينغ سبند باغ اكزومبل المينيموم نتاعها هو 0 والماكسيموم نتاعها فوق ال 400,000. والكارو استغلنا هدايا هو الفالور اللي ماهيش لوجيك بارابور لي زوتر فالور، معناها الفالور هذيا راهي ماهيش فالور تنجم تحسبها في الاناليز نتاعك، فهمت؟ به توا انا باغ اكزومبل نحب نستعمل ديغري دو كوريلاسيون ونحب نطبقها على لي شيما اللي نجم نخرجهم من التابلو هذايا. التابلو هذايا باش نشوفوا شاك كولون والريلاسيون مع كولون اخرى، وباش نجم نطبقوه بنفس اللايبرري ريسيبورن. استعملنا الفاريابل سانس هكا ولا باش نعطوه ستيل ستيك، وبنعطوه الفونكسيون باش نخدموها اللي هي البيربلوت، ونعطوه الفاريابل اللي في وسطه اللي داتا نتاعنا الداتا سيت. كما تلاحظوا لهنا بتاخو برشا وقت خاطر بتخدم كل كولون والريلاسيون معها كل كولون اخرى وكلهم فيهم 50. هنا خذت شويه وقت، معناها كان باش تجي في بي سي ضعيفه شويه ممكن تاخو اكثر برشا. كما نشوفوا هنا ديغري دو كوريلاسيون ما نجموش تطبقوها في لي شيما الكل. باغ اكزومبل الادمنستراسيون مع البقيه الكل ما تنجمش تطبق عليها لو ديغري دو كوريلاسيون. اما بار كونتر فما دي كولون تنجم تطبق عليهم، باغ اكزومبل بروفيت والار دي سبند نجم نطبق عليهم الديغري دو كوريلاسيون. فما اللي ما تنجمش طبق عليهم على 100%، واحنا باش نيفيتيو البروبليم تاع اسكو تنجم تطبق عليها ولا ما تنجمش تطبق عليها، نجمو نستعملو الفونكسيون هذيا اللي موجوده في وسط لوبجي dataset.core. نجم نعمل ميثود بيرسون. الميثود هذيا باش تعطينا دي فالور ما بين كل كولون والكولون الثانيه، وبها نعرفوا اسكو نجمو نطبقوا ديغري دو كوريلاسيون ولا. باغ اكزومبل والان هذوما هما نتاع الكولون وهو نفسهم، بس بيان سور اذا لي فالور كيف دونك باش تكون 1 وتطبق عليها ديغري دو كوريلاسيون، لكن في الحالة هي مفهميش استفادة منها. دونك شنو باش نعمل؟ باش تحاول تلوج على لي فالور اللي اقرب للان. باغ اكزومبل بنات البروفيت والار دي سبند الفالور تاع قريبه برشا للان، معناها اون ريال دابري الكالكول والمانيبيولاسيون دي دوني اللي عندك من 50 ستارت اب تنجم تعرف اللي البروفيت عنده علاقه كبيره بالار دي سبند. فما تزيد دي فالور ما همش قراب برشا للان، لكن تعطيك فالور قريبه شويه. وهكا نوصلوا لاخر الفيديو، ان شاء الله نجمتوا وعرفتوا كيفاش تعملوا ان بيتيت ابليكاسيون بايثون اللي تنجموا تعملوا بها مانيبيولاسيون دو دوني نتاع لي فيشي CSV.